بان لي خونا باغي ينقز. شوف بعدا من تحت هادشي كي داير. خوتي راه هاد ال train اللي انا راكبو دابا حاليا هو احسن train ركبته في حياتي، وغالبا احسن train غنركبو في حياتي. يا سلام، لانني ربما غنكبر وغادي نقول صراحة راني عشت، راني درت هادشي. صباح الخير اخوتي. donc هذا النهار الثاني ديالنا في البوسنه. اليوم ان شاء الله غادي نمشيو لواحد المدينة اخرى سميتها موستار، بعيدة 130 كيلومتر على هنايا. غنمشيو نشدو ال train. déjà مشيت البارح قطعت ال ticket، donc غنمشيو دابا لل train نيشان. تيقولوا هذا ال train هو احسن train تقدر تركب فيه في l'Europe، يعني واحد ال train اللي كيطلع المناظر الطبيعية اللي واعرين بزاف. داكشي ضروري غنصور داكشي ونشوفو كاملين مجموعين. بالنسبة لل billet ديال ال train تقام عليا aller retour بشي 120 درهم بحال هكاك. donc انا غنديكم دابا تشوفوا اللعيبات كاملين. راه الصباح هذا دابا 6 الصباح، مازال ما فطرت ما والو، حيت ال train كاينين جوج ترانات اللي كيكونوا، واحد مع 7:15 باش تحرك، وال retour واحد مع 5. هادو اللي كاينين هادو خاصك تشدهم هما. وهادشي اللي غنمشيو دابا نديرو ان شاء الله. يلا بقاو معايا باش نصوروا لكم كلشي. خوتي راه هاد ال train اللي انا راكبو دابا حاليا هو احسن train ركبته في حياتي، وغالبا احسن train غنركبو في حياتي. راه ما يمكنش على المناظر كنشوف دابا انا هنايا. راه هاد المناظر راه الاخر، واخا صورت لكم في كاميرا ولكن في الواقع راه الاخرى، راه داكشي راه كيفوت الخيال، راه ما يمكنش شحال واعر، ما يمكنش. وحتى ال train كتحس به حي، كاملين الناس هنا كيهضروا اجتماعيين، ماشي بحال في فرنسا كتلقى سكات في ال train. وهنايا كلشي كاع جميع من بقاع العالم، وكتجي راه واخا تكون ما عارفش بنادم كتجي كتجمع معاه كدوي where are you from كذا، صافي كيدوز ال vibe. صراحة ما يمكنش هادشي شحال واعر، أنا منبهر. أنتم شوفوه ثاني قدامي على منظر. أخيرا وصلنا لمدينة موستار. train أخوتي ما يمكنش شحال كان واعر، ما يمكنش. أقصر ساعتين دوزت ال train في حياتي. تخيلوا معايا ما كان عندي لا les écouteurs، connexion ما كانتش كتشد في ال train، وخا هكاك داز بالزربة. وعرفتي راه كنكون في المغرب كنشد ترانات، عندي les écouteurs، عندي connexion، وال train فيه غير ما عرفت شحال وكنحس به ثقيل هنايا. والله الا صراحة مناظر خلابة جدا، راه ما يمكنش. انا بقيت شحال فمي، واخا ما عرفت صراحة الكاميرا واش دات مزيان داكشي، ولكن بعينيا بعدا داكشي اللي شفت راه الاخر. ها هو الفطور ديالنا اخوتي على هذا المنظر الجميل صراحة. هادشي اخوتي الكريب زائد ماشياطو تقام علينا سيدي ب 50 درهم. صراحة مدينة يلا دابا جيت ليها كتبان ليا زوينة، دابا لحت الشوفه الاولى المناظر زوينين بزاف صراحة عجبوني، ولكن مازال غنزيدو نكتشفو اكثر. دابا انا ما طليتش بزاف على شنو كيدار هنايا، عارف حاجة وحده، واحد جيت هنا معروف غنمشيو نشوفوه ومن بعد نكتشفو نقلبو نشوف شنو كاين ما يدار عاوتاني. هاد المدينة فيها بزاف ما يتفاعل حسب ما سمعت. ودابا حاليا انا بعدا هادشي اللي كنلوح دابا عيني نشوفو صراحة زوين عجبني بزاف. ما عرفتش شنو كيبان لكم نتوما هنايا، ولكن واحد جيت الريح تما تيبان ليا واعر، وعاد ها انتم كيف ما كيبان لكم راه واحد المنظر رائع هنايا بزاف. donc يلا سالينا الفطور ديالنا، داكشي كان جميل ولذيذ. دابا غنمشيو نتمشاو شوية، قدامي واحد النهر واعر بزاف، شوفوا معايا يا سلام، اللون ديالو ما يمكنش شحال زوين، هاد اللون خلاب يا سلام. حنا غنتحركوا دابا نحاولوا نمشيو لديك الجهة، غنحاولوا نمشيو لديك الجهة تما كاينه المدينة القديمة والالعاب، وكاين واحد جسر اللي معروف بزاف، كنتمشاو وندوركم معايا. ها هي دابا الطريق وانا غادي بحال هكا، صراحة beautiful view وداكشي زوين، منظر زوين. وراه تما كيبانوا لك دوك الجبال الالعاب وتما الديور. هذا راه جامع اللي هنايا كيف ما بانت لي قبيلة واحد الكنيسة نسيت ما صورتها، داكشي مخلط هنايا، الكنائس والمساجد كاملين دايرين بيناتهم فهمتيني، بجوجهم كيديروا المساجد كيأذنوا، الكنائس هما كيديروا دوك الاجراس ديالهم. donc بلاصة صراحة حلاوة. كنظن دابا دخلت لواحد البلاصة اللي فيها داكشي العثماني، حيت كتحس بداكشي بحال كيتقسم على جوج. كتكون في واحد البلاصة فيها داكشي ديال l'Europe، شوية كتدخل لواحد البلاصة عثمانيه. بحال هنايا انا كنتمشى في هاد القنت، هنا كيبان لك واحد الجامع قديم. اجواء جميله، الشمس اللي كتطنطن، فهمتيني؟ الشمس دابا درجه الحرارة شي 30، شوية الصهد، ولكن دايزه عواشر، ماشي مشكل. انا دابا في المدينة القديمه. صراحة هادشي داير بحال تركيا، واخا عمري مشيت لتركيا، ولكن انا متصور وكذا راه كيشبه لها. انتم شوفوا شبه، شوفوا اللعيبات، ها هو شو منظر، يا سلام، منظر رائع. بلا ما غنخليكم بوجهي، انا غندور لكم كاميرا وشوفوا مع راسكم. ايوا الارض راه كتزلق، ايوا وحده معاها. شو خونا كيدريفتي في، خونا كيدريفتي في ديك اللعيبة زودياكا. حنا خوتي طلعنا للجسر، ها هو المنظر هنا. بان لي خونا باغي ينقز، شوف بعدا من تحت هادشي كي داير. ترى عالي هادشي، راه ماشي من الأحسن. ما سمعتش شي 30 متر هنا، 30 متر بزاف باش تنقزها. ماشي شفت ديك اللعيبة ديال ال jump 50 اورو، صحاب لي كيما نتوما يكون صحاب ليكم اللي كينقص كيعطيو 50 اورو، والله كيقول لك اكتشف بلي لا، بالعكس الا بغيتي تنقص خاصك تخلص 50 اورو. تيقول لك زعما ملي كتنقز كيكتبوا سميتك في واحد اللعيبة، زعما كتدخل للتاريخ، انت كتولي من الناس اللي دازو هنا ونقزوا، زعما كتخلص على 50 اورو. تخربيقه صراحة وصافي. انا يعطيوني 50 اورو باش نقزها، ما نقزهاش بالرجوله. واحد اخر اكتشفت كاين واحد ال scam اخر، واحد الناس كيوقفوا تما كيديروا راسهم غينقزوا، كيحاولوا يجمعوا التيبس، فهمتيني، من الناس كدا اللعيبات، ولكن في الاخر ما كينقزوا ما والو، كيوقفوا تما من بعد كيمشيو بحالهم. درنا قطعة النهر الجهة الأخرى، جالسين نتمشى في مدينة قديمة، عاوتاني هادشي زوين الصراحة. نفس الحاجة، غير هو لاحظت باللي هنا في الأرض كاين هاد الصم هنايا وكيزلق اخوتي، والله الا خاصك تحضي معاه وانت كتمشى هاد التقطاع. بان ليا شحال من واحد كان كيتمشى وطاح خصوصا في الحداري. bon ها هو هنا كيبان واحد الجامع، وبحال قلتي داك النهر الكبير هنايا كيكحز اللعيبات. راه غنمشيو لداك القنت ونشوفو الطبيعة ديالو اللاعب. ودابا انا طالق رجلي ما عرفتش كيفاش نمشي لتما، ولكن راه غادي نلقى كي غنلقى شي طريقه، ما يمكنش ما تلقاش شي طريقه. واو شوف عاوتاني من هنايا منظر زوين. انا هبطت والله الا ما عرفتش كي درت ليها، لقيت واحد الدخيله ما كتبانش كاع، هي اللي دوزتني لهنا. انا دابا لتحت، يا سلام، راه هما الزودياكات تما كينقزو، بنادم هنا جالس كيستمتع بالطبيعة. انا غنمشي نجلس دابا نريح نستمتع حتى انا بشوية ديال الطبيعة هنايا. كاين هاد اللعيبة دايرين لك هنا لا بغيتي تمشي ب zodiac، ولكن ب10 اورو اخوتي بزاف. شوف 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 شوف. اوكي دابا هذا كيصب هنايا، عاد فهمت، ولكن هذا عنده مصادر اخرى ديال المياه. بدلنا الزاوية، دابا ريحنا هنايا في الضفة الاخرى ديال ديك اللعيبة اللي وريتكم قبيلة. ها هو كاين واحد ميني شلال، ها هو الزودياكات عاوتاني كيكابري بهم. هلا هو هذاك resto زوين الصراحة اللي تما، ما عرفتش فين غنمشي، واش هنا ولا لهيه، المهم تنكتشفو من بعد. راه هو اش كنهضر. Donc مزيان اخوتي الصراحه، لا تسافر بوحدك ما خايباش، ما خايباش والله ما خايبه، زوينه. اوه، كنت غنطيح. اذا جيت نجلس هنايا في هاد البلاصه، داك الجسر اللي بان لكم قبيلة على حسب ما قلبت كان تبنى في الوقيته ديال العثمانيين، بناه سميتو سليمان القانوني، كاملين كتعرفوه بداك حريم السلطان. المهم هذاك اللي كاين في حريم السلطان راه هو اللي بناه. من بعد كانت تهدم في التسعينات بسبب الحرب، وعاود ترمم في 2004. Donc دابا هذا اللي كتشوفوه راه ترمم مور ما تهدم في 2004. صراحة ارتحيت وانا جالس هنايا، بلاصة مريحه جدا، كاين واحد المنظر و calme بزاف، تقدر ترتاح وتاخذ راحتك هنايا. وصراحة ما بغيت نهضر دابا حليت الكاميرا بغيت غنهضر، غنقول اي حاجة جات لي في راسي وصافي. هذه ثاني مرة كنسافر بوحدي، صراحة ما نادمش، عجبتني التسافيره. ما كنقولش باللي الا سافرتي مع صحابك خايبة، حتى هي عندها حلاوتها، ولكن فاش كتسافر بوحدك حتى هي حلاوتها بوحدها، كتقدر تمشي فيما بغيتي، انت حر وصافي، كدير اللي بغيتي، ما كاينش ما تابعكش واحد الشخص اللي موراك ولا شي حاجة بحال هكا. وخديت الفرصة ديال اني نتلاقى مع بزاف ديال الناس، نهضر مع بزاف ديال الناس صراحة في هاد التسافيره. غير كنكون غادي كنجلس في شي قهوة مثلا، كيكون جالس حدا شي حد، كنبداو الهضرة، كنلقاه هو مثلا من شي دولة اخرى، فهمتيني، عطا الله بزاف ديال مزيانه، فرصة زوينة انك تكتشف ثقافات اخرين وتدوي مع ناس اخرين من جميع المناطق. هاد البلايص عاوتاني شفت بزاف ديال الاحباء هنا مسافرين مع بعضياتهم، مزيان صراحة تسافر مع ال partenaire ديالك شي بلايص بحال هادو واعرين بزاف. في هاد الاطار ديال الاحباء تفكرت واحد القصيدة ديال تميم برغوثي تيقول فيها: تجلى الحسن في النظر الخفي، به انتصر الضعيف على القوي، ألم تسمع بقتال جريء قضى بسلاح قتال حري، حري أي قول المرء أما رأى عينيك ما أنا بالحري، وأنوي أن أكلمكم صباحا فأبقى ناويا حتى العشي، وأنتخب الكلام زهاء شهر فأنساه وما أنا بالنسي. راه ديك الهضرة اللي باغي نقول لك موجدها لك شهر هادي، فاش كنوصل قدامك صافي ما كنقدر نقول والو. فأندم من كلامي أو سكوتي فأرجع عنهما مثل الصبي. يعني واخا اللي درت غندم على داك الشيء وغادي ما نبحال شي برهوش. فإن يربكم من ارتباكي فتكلفة البهاء على البهي. يعني ما داش عليا، راني غير هادشي اللي عطا الله. قصيدة زوينة الصراحة كتعجبني، مازال الكمالة ديالها طويلة ما حافظتش انا الكمالة، المهم هاد ال partie اللي حافظة. صراحة حسيت براسي ارتحيت ملي جلست هنايا، زوينة هاد البلاصة. ودابا خصنا نمشيو نتغداو ونشوفو شي بلاصة جديدة. يلا. انت خوتي لهاد البلاصة باش تغدى، كاينه واحد الاطلاله زوينة هنايا، هانتوما شلال ملاعب، ها هو القص ناكل. Alright. وهاد الاولى خاوية ما فيها والو. خبز بنين by the way، الخبز كتحس به مشوي على الفاخر ولا على العوج ولا بحال هكا. ها هي دفاع اللحم، بسم الله. واعرة vraiment، واعرة vraiment. وحكا نسيت ما قلت لكم، هاد ال plat هذا قيوم عليا تقريبا بواحد 100 درهم، 100 درهم بحال هكاك. تقسم 100 درهم في ال centre ديال المدينة، كتطلع على اطلالة بحال هادي. الصراحة بالنسبة ليا worth it. فرنسا راه plat بحال هذا داير 100 درهم في اعين بلاصة كاينه. OK خوتي، حنا عاوتاني خدينا هاد القهوة البوسنيه. OK ما غاديش تشد، ما غاديش انا وياها، وانا نكبها بعدا. غادي نكمل. قال لك اول حاجة كتحرك هذه مزيان بحال هكا، من بعد تحط المعلقة هنايا حتى درت السكاره تكب. شو المنظر بعدا اللي هنايا مني، يا سلام. Donc voilà انا غادي نحرك بحال هكا، لان الجو قدامي ما بغاوش يخلوني نتمنظر، ولكن واحد المنظر زوين صراحة. نستمتعوا بال coffee ديالنا. صراحة هذه زوينه، عجبتني على ديك الاخرى اللي خديت هذيك النهار في سراييفو البارح. مرة غادي نوريكم ال view، غنوض غنوريكم ال view كلشي. واحد ال view واعر، راه كيبان النهر، كيبان داكشي كامل. اكتشفت واحد الحاجة اخوتي، اللي هي الانسان بالطبع ديالو ديما تيبغي يدير راسو راه كيهضر بال logique، كيفكر بال logique، وغيحسب الخطوات ديالو قبل ما يديرهم. ولكن بعد شنو اكتشفت؟ اكتشفت باللي حنايا اغلبية القرارات ديالنا هما قرارات كنديروهم بالعاطفه، وحتى كنديروهم بالعاطفه عاد كنحاولوا نديروا واحد، نلقاو واحد الحجاج اللي logique على القرارات ديالنا. وهذا الشيء كيطيحنا في واحد المشكل شي مرات. شنو هو هذا المشكل؟ هو منين كناخذوش نفس ال décision ديال شي حد اخر وكنبغيو نجوجيوه ونعطيوه واحد الحكم على داكشي اللي دار، alors que ربما حتى حنايا راه غير تبعنا داكشي بعاطفه، ومن بعد دابا كنقولوا لا، راه هادشي درنا logique اكثر على داكشي اللي دار. ربما الحوايج اللي كنعكز انني نديرهم، مثلا شي تجربه نبغي نديرها كذا وتنعكز عليها، نقدر ندم عليها من بعد، لانني في الاخر علاش كندير هذا الشيء؟ مثلا علاش دابا مسافر؟ علاش هادشي كامل؟ لانني ربما غنكبر وغادي نقول صراحة راني عشت، راني درت هذا الشيء. alors que الا داز الوقت ولقيت الوقت دغيا داز وما درت حتى حاجه، نقدر ندم ديك الساعه. وفي هذا الاطار نيت تفكرت واحد الشعر كان قال واحد الشاعر سميتو عصام عطار، تيتساءل تيقول لك: هل عشت حقا يكاد الشك يغلبني، أم كان ما عشته أضغاث أحلامي، في مثل غمضة وانتباهتها قد أصبح الطفل شيخا أبيض الهام. كنظن باللي تقدر أي واحد يقدر يطيح في هاد ال situation ديال أنه كيحس براسو صافي شرف وما دار والو ودغيا داز ليه العمر، إلا ما داز بزاف ديال التجارب في حياته. كيفاش ابقى دائما نشجع ان الواحد يدير تجارب ويكثر فيهم. OK اخوتي، درت داكشي اللي خاصو يدار. كاينين شي شلالات في هاد النواحي ديال المدينه، mais بعد شوية خاصك تشد لهم طاكسي، وال train ما بقاش ليه بزاف، باقي ليه شي ساعة ونص تقريبا ويجي، donc ما كنظنش c'est good idea باش نمشي. mais bon، صراحة عجبني الحال. By the way، ديك القهوة اللي خديت تقامت عليا ب 30 درهم. Ça va الصراحه، الا جيتي تشوف في داك البلاصه، في ديك ال view، راه مزيانه، مخيرة والله. ايوا دابا غنرتاح شويه، غنجلس نرتاح باش مورا نرجع للمحطه وصافي نشدو ال train نرجعو بحالنا لسراييفو. غدا عندنا ال vol باش نرجعو بحالنا لفرنسا. يلا peace. اذا اخوتي، عدنا الى مدينة سراييفو مور الملحمة اللي دازت في موستار، واحد الرحلة اللي كانت زوينة بزاف. صافي، حنا دابا وصلنا، في الطريق الى ال hostel، نتمشاو شوية نشوفوا الدنيا. عرفتي هاد البوس وهذاك الترام راه ما يمكنش شحال تقال، vraiment تقال. كندير Google Maps كيطلع ليا باللي الوقت باش نتمشى والوقت باش اللي غنديرو باش نركب في الترام باش نمشي la gare بجوج نفس الحاجه، ولكن الفرق هو انني ملي غنتمشى غادي نستمتع بالمناظر اكثر ونقدر نحبس ونشوف العجائب وغادي تقام عليا فابور. Donc الا ركبت في الترام غتقام عليا بفلوس. ايوا صافي، من نتمشاو احسن لينا على هذا الحساب، وهادشي اللي كندير دابا. هذا ها كنا ديال النهاية ديال ال vlog، وبهنا ينتهي الفيديو. مع السلامه، يلا bye.